سلام بنات، صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو هذا يلقاكم دائما في احسن الاحوال باذن الله. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه اللي صراحه غزاله بزاف بزاف ودايره ضجه في التواصل الاجتماعي. ما نعاودش لكم، انا شخصيا البنات جربتها وعطاتني واحد النتيجه غزاله بزاف البنات. البشره ديالي طبيعه الحال عندي جوج مكونات. هذا المكون سيرتو المكون الرئيسي ديال هذه الوصفه هذه اللي هما طحالب البحر البنات. طحالب البحر اللي صراحه تكلموا عليها اطباء ديال التغذيه وكذلك اطباء الجلد، يعني اللي ما نعاودش لكم الفوائد ديالو على الجسد يعني وعلى البشره. فخطيرين بزاف البنات هاد طحالب البحر. البنات انا بغيت نوريهم لكم طحالب البحر بحال هكذا خضرين، وكاينين اقراص البنات كمكمل غذائي حتى هما الناس كياكلوه، يعني يغديو ليهم البنات الذات ديالهم. فانا خديته بودر كما كتشوفوا البنات. كتشدوا معلقه منه وكتاخذوا معلقه بيان سور ديال دانون طبيعي وكتخلطوهم بجوج وكتطبقوهم البنات على البشره ديالكم تكون نقيه. البنات هاد الوصفه هذه لا ياش كتليق اللي عنده هكذايا المسام واسعين في البشره ديالو، تكون المسام واسع عفوا، وكذلك اللي عندها الكلف واللي عندها اي طبعه ديال الشمس البنات كديريها ليها فريمون البنات. والله القسم جربوها ناس وجربتها انا فعطاتني واحد النتيجه اللي توب البنات. راه هضروا عليه بزاف هاد الطحالب البحر، ما نعاودش لكم. انا شخصيا يعني قلبت وسمعت دكاتره هضروا عليهم ودكاتره اختصاصيين في التغذيه هضروا على هاد طحالب البحر، لا بالنسبه للبشره لا بالنسبه للناس اللي كيتناولوه بحال هكذايا. فهو مكمل غذائي زوين بزاف كيتباع في الصيدليه، وكذلك تمشي عند العطار كيعطيك الا بغيتي بودر بحال هكا البشره ديالك كتاخديه بحال هكذايا مطحون هكذا. واخا هو شويه الريحه ديالو ملي كديري في البشره ديالك كيعطي واحد الريحه شويه بحال ديال البحر فزوين بزاف البنات. ولو تكون الريحه ديالو خايبه فالنتيجه ديالو اللي كتعطي في البشره خطير بزاف البنات. فكنتمنى بانكم تجربوه. كي قلت لكم كتخلطوا معلقه صغيره وشويه ديال دانون مسوس كتطبقوه على الوجه ديالكم. ملي كينشف كتحكوا الوجه ديالكم بطريقه دائريه بحال هكا صافي. عرفتي كي كيخلي الوجه هكا البنات غزال بزاف البنات. ديروا جوج مرات في السيمانه، ما نعاودش لكم. غزال راه حتى الناس اللي كيتناولوا الاقراص ديالو راه حتى هو كيعطي لي في الوجه يعني البشره كامله. فهو غزال بزاف البنات. يعني سمعت ليه وسمعت الدكاتره شنو قالوا عليه، وبالنسبه للناس اللي كيستعملوه في البشره ديالهم فهو غزال بزاف البنات. فكنتمنى بانكم يعني عفوا تجربوا هذه الوصفه هذه وتكتبوا لي البنات بان هذه الوصفه راه جات معنا. وسيرتو اللي عندهم المسام واسع عفوا في الوجه، اللي عندها المسام يعني واسع، فهاد الوصفه هذه كتجمع سبحان الله. يعني بلا ما نقول لكم يعني غادي تجربوه وغادي تشوفوا الطريق يعني النتيجه ديالو. وراه طريقته بسيطه وسهله، جوج مكونات طحالب البحر ودانون مسوس. فالبنات ما تستغنيوش عليها، ديما سيروا خذوا من عند العطار يعني اللي كيبيع مواد هكا ديال التجميل يكونوا يعني مزيانين وكتثيقوا البنات في العطار. فالصراحه هاد الوصفه هذه توب فريمون توب والله القسم البنات. فكنتمنى بانكم تجربوها وتكتبوا لي وتقول لي فاتي راه حنا جربنا الوصفه ديالك. واللي عندها شي سؤال واللي عندها شي اقتراح بيان سور تكتب لي وانا غادي نجاوبها. وشكرا لكم البنات. فالفيديو قصير ولكن الوصفه توب خطيره بزاف البنات. كنتمنى بانكم تجربوها، راها زوينه بزاف وراه كتليق للبشره جميع انواع البشره، ماشي الدهنيه او نقول الجافه، جميع انواع البشره. يعني كتصفي فريمون وكتسد المسام اللي كيكون في الوجه. غزاله بزاف والله القسم. مجربه وشت الناس اللي داروها ويعني وتلاقيت بهم مني خداوها وسقسيتهم قلت لهم هاد الوصفه لاش كتليق كذا. فخديت طحالب البحر وجيت البنات وجربتها في الوجه ديالي فعطاتني نتيجه غزاله. راه دابا تقريبا 3 مرات درتها ويعني ولقيت عليها راحتي. بيان سور سمعت الدكاتره شنو قالوا عليها، سمعت الاطباء يعني هكايا ديال الجلد اولا التغذيه الصراحه، وثقت فيها اكثر وليت كنستعملها وما كيخطانيش. راه كل مره كنمشي نشري
وشويه البنات، فكنتمنى باش تجربوها البنات. وكنشكركم بزاف بزاف جزيل الشكر على متابعه الفيديوهات ديالي بنات. دعموني بلي كومونتير، المشاهده الفيديوهات ديالي كاملين، ولي كومونتير زوينين ولي لايك زوينين. وشكرا لكم بزاف بزاف البنات القدامات اولا جدادات واللي اللي غيشتركوا معايا هما في القناه. كنشكركم بزاف، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم في قناه فاتي بيوتي.